السلام عليكم جميعا، ونمر سريعا إلى درس التمييز. على السبورة عنوان الدرس والأمثلة. سؤال الذي نطرحه عادة هو: ما العلاقة بين هذا العنوان وهذه الأمثلة؟ وجواب كما هو معروف أن الأمثلة تتضمن هذا التمييز، يعني أن المثال الأول فيه شاهد يدل على التمييز، وما يقال على المثال الأول يقال على الأمثلة التي بعدها. عادة ما نطرح السؤال كذلك: لماذا كتبنا مجموعتين من الأمثلة ولم نكتفي بمجموعة واحدة؟ هذا يدل على أن التمييز نوعان. قبل أن نتطرق إلى أنواع التمييز علينا أن نعرف أولا التمييز. ما التمييز؟ انظر إلى المثال الأول: أهدي إلي رطل تمرا. الرطل هذا هو وحدة قياسية تساوي 453 جرام، يعني تقريبا نصف كيلو. أهدي إلي رطل تمرا. لو أنني لم أكتب كلمة تمر هذه وقلت أهدي إلي رطل، سيتبادر إلى ذهنك سؤال: رطل ماذا؟ ستنفتح أمامك مجموعة كثيرة من الاحتمالات وتقول: رطل عنب، رطل تفاح، رطل قمح، رطل ماذا؟ لكي ندقق المقصود بكلمة رطل، أو لكي نوضح المقصود بكلمة رطل، أتينا بكلمة تمر، فأصبحت كلمة رطل واضحة ومفهومة. بفضل ماذا؟ بفضل كلمة التمر. على هذا الأساس التمر تمييز. لماذا تمييز؟ لأنه رافع الإبهام عن المقصود بكلمة رطل. بعد مرور 20 شهرا التقيتك، بعد مرور 20 وسكت، ستطرح على نفسك السؤال مرة أخرى: 20 ماذا؟ بمعنى أن 20 تحتمل مجموعة كبيرة من الاحتمالات، من الافتراضات. بعد مرور 20 يوما، 20 ساعة، 20 عاما، من يدري؟ بعد مرور 20، ولكي نخرج من هذه الاحتمالات المتعددة أتينا بكلمة شهر، فأصبحت 20 واضحة المعنى. على هذا الأساس ستقول: التمييز كلمات تأتي وتوضيح الكلمة التي قبلها. هذا التمييز وضح المقصود بكلمة رطل، وشهر وضحت المقصود بكلمة 20. إذا نظرت إلى اشتريت برميلا نفطا، سيطرح مرة أخرى نفس السؤال: برميل ماذا؟ برميل نفط. بمعنى أن كلمة نفط هذه هي التمييز الذي رافع الإبهام عن كلمة برميل. زرعت هكتارا. زرعت هكتارا ماذا؟ قمحا، شعيرا، زيتونا، لوزا، ماذا؟ طيب، كلمة زيتون هذه هي التي رفعت الإبهام عن كلمة هكتار، ومن ثم فإن تمرا تمييز، شهرا تمييز، نفطا تمييز، زيتونا كذلك تمييز. على هذا الأساس نختم بالقول: التمييز كلمة تأتي لبيان المقصود من كلمة سابقة تحتمل معاني كثيرة. بإعادة قراءتك لهذه الأمثلة، أن كلمة رطل تدخل في إطار الوزن، كلمة 20 واضحة بأنها تدخل في إطار العدد، برميل يدخل في إطار الكيل، الهكتار يدخل في إطار المساحة. ما الفرق بين الوزن الوزن يكون بالتدقيق، الكيل يكون معاينة، تقدير وليس تدقيقا. لو قلت اشتريت رطلا تمرا، يكون الرطل هنا محدد بالجرام. اشتريت برميلا تمرا، يكون هنا الحديث عن كمية معينة لها وزن بكل تأكيد، ولكن هذا الوزن لم يخضع للتدقيق الذي يخضع له الرطل ويخضع له الكيلوغرام مثلا. ولذلك نقول اشتريت صرة شعيرا، اشتريت صندوقا تفاحا، ولكن صرة مثلا وقفة هل هي وحدات قياسية تدخل في إطار الوزن الدقيق؟ لا. ولذلك نقول بأن الرطل يدخل في إطار الوزن، أما البرميل فيدخل في إطار الكيل، مثله مثل الصندوق ومثل يعني القفة وما يشبه ذلك. انظر الآن إلى المجموعة الثانية: اشتدت الأرض حرارة، طورت الحكومة البلاد اقتصادا. في هذين المثالين هل تجد كلمة دالة على الوزن؟
أو العدد أو الكيل أو المساحة، ونفس الأمر بالنسبة للأمثلة الأخرى التي لم أكتب على السبورة. وهذا يقودنا إلى القول بأن التمييز نوعان: ملفوظ وملحوظ. الملفوظ لكي نبسط الأمر هو الذي نتلفظ فيه بهذه الكلمات، إما الوزن وإما العدد وإما الكيل والمساحة. عندما أقول قرأت 30 مقالة ستقول الأستاذ هذا تمييز ملفوظ، أنك نطقت أو تلفظت بكلمة 30. لو قلت مثلا اشتريت صندوقا تفاحا مرة أخرى سنكون أمام تمييز ملفوظ ما دمنا أننا نطقنا بكلمة تدل على الكيل. وهكذا دواليك. أهدي إلي نصف جرام ذهب، ولكن هذه تدخل في إطار الوزن لأننا نطقت بماذا؟ نطقت بكلمة دالة على الوزن وهي الجرام. وما يقال عن الأمثلة التي ذكرت لك الآن يقال عن الأشياء التي لم نكتبها ولكنها موجودة في أحاديث الناس. إذن التمييز الملفوظ هو الذي نتلفظ فيه بكلمات تدل على الوزن أو العدد أو الكيل أو مساحة. لابد أنكم جميعا لاحظتم بأن التمييز هنا جاء منصوبا: تمرا، شهرا، نفطا، زيتونا. منصوب. التمييز الملفوظ يأتي منصوبا، ولكن يمكن أن أقول أهدي إلي رطل تمر فيكون مجرور بالإضافة، ويمكن أن أقول أهدي إلي رطل من تمر ويكون مجرور بحرف الجر. الأمثلة توضح أمامك أن ما كان منصوبا يصح فيه القول أهدي إلي رطل تمر، وبعد أن كان منصوبا أصبح مجرورا بالإضافة: رطل من تمر مجرور بحرف الجر. اشتريت برميلا نفطا، اشتريت برميل نفط، برميلا من نفط. زرعت هكتارا زيتونا، زرعت هكتار زيتون، هكتارا من زيتون. على هذا الأساس تخرج بالنتيجة التالية أن التمييز الملفوظ يكون منصوبا ويصح في الوزن والكيل والهكتار الجر بالإضافة والجر بحرف الجر من. أما العدد فله حكم آخر. قرأت ثلاثة ماذا؟ يعني كلمة غامضة احتاجت إلى تدقيق فأتينا بالتمييز اللي هو كتب. نفس الشكل قرأت 11 ماذا؟ كتاب. قرأت 100 ماذا؟ 100 كتاب. ولكن هذا التمييز الذي جاء ليوضح الكلمة التي قبله كانت له أحكام مختلفة. لاحظ: قرأت 3 كتب جاء مجرور، في حين أن كتابا أتى التمييز مفردا منصوبا. قرأت 100 كتاب، التمييز كما تلاحظ أتى مفرد ومجرور. فلاحظ في المثال الأول قرأت 3 كتب، التمييز جمع ومجرور. هذا يقال عندما يكون من 3 إلى 10. قرأت 3 كتب، قرأت 7 كتب، قرأت 10 كتب. ولكن عندما ننتقل إلى المثال الثاني قرأت 11 كتابا، من هذا الرقم أمامك 11 إلى الرقم 99 يكون التمييز مفردا منصوبا: إني رأيت 11 كوكبا. كوكبا جاء مفرد ومنصوب. وما يقال عن 11 يقال عن جميع الأرقام الأعداد الموجودة بين 11 و 99. عندما ننتقل إلى 100 ألف مليون مليار فيكون التمييز مفرد ومجرور: قرأت 100 كتاب، قرأت 1000 كتاب، وهكذا. هذه أمثلة توضح لنا المقصود بالتمييز الملحوظ. كنا تحدثنا عن الملفوظ، الآن عن الملحوظ. لماذا سمي التمييز الملحوظ تمييزا ملحوظا؟
في الأمثلة السابقة المرتبطة بالملفوظ كنت كتبت هذا المثال: أهدي إلي رطل تمرا. وقلنا بأن التمييز هنا هو كلمة تمر. لماذا؟ لأن فسرت وبينت المقصود بكلمة رطل. وقلنا بأن هذا تمييز ملفوظ لأن ذكر فيه الوزن. إذا نظرت إلى الأمثلة أمامك، هل تجد الوزن أو الكيل أو المساحة أو العدد؟ انظر إلى المثال الأول: اشتدت الأرض حرارة. أين التمييز هنا؟ التمييز كلمة حرارة، ولكن هذه الكلمة، هذا التمييز، هل رفع الإبهام عن كلمة ملفوظة مذكورة في ما سبقها من كلمات بيّنت ووضحت المقصود بالأرض؟ لا. لذلك نعتبر هذا التمييز تمييزا ملحوظا، وعليه فالتمييز الملحوظ هو ما يفهم من الجملة من غير أن يذكر فيها. هو نفس الشكل بالنسبة طورت الحكومة البلاد اقتصادا. التمييز هو اقتصاد، ولكن ماذا ميز؟ هل ميز مفردة معينة ملفوظة في الجملة السابقة أو في الكلمات السابقة على كلمة اقتصاد كما هو الأمر بالنسبة للتمييز الملفوظ؟ لا يوجد ما تميزه كلفظ يعني مستقل. ولذلك فالتمييز هنا مرة أخرى تمييز ملحوظ يفهم من الجملة من غير أن يذكر فيها. وما يقال عن المثال الأول والمثال الثاني يقال كذلك عن الأمثلة الأخرى. ولكن لاحظ أن من أهم ما يميز هذا التمييز الملحوظ ويكون دائما منصوبا، على خلاف التمييز الملفوظ الذي يصح فيه الجر بالإضافة ويصح فيه كذلك الجر بمولى. من الأشياء التي تعرف بها التمييز الملحوظ أنه أولا لا يكون مسبوقا بعدد أو وزن أو كيل أو مساحة، واحدة. ثانيا أنه دائما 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 منصوب، ولا يمكن أن تقول اشتدت الأرض وتضيف حرف الجر مثلا، لا يمكن. الحالة الثالثة ما يعرف به التمييز الملحوظ أنه محول عن فاعل أو محول عن مفعول به. مثل ماذا؟ اشتدت الأرض حرارة، أصلها اشتدت حرارة الأرض، بمعنى أن التمييز هنا اشتدت الأرض حرارة، أن هذا التمييز في أصله فاعل. اشتدت حرارة الأرض، حرارة فاعل. ثم لما نقلنا الجملة إلى الصيغة الأخرى اشتدت الأرض أصبح الفاعل تمييزا، فالتمييز هنا محول عن فاعل. اشتدت حرارة الأرض فهو فاعل. طورت الحكومة البلاد اقتصادا، التمييز منصوب، ولكن الأصل في الجملة لأن هذه الجملة محولة: طورت الحكومة اقتصاد البلاد. هنا فاعل، هنا مفعول به، فهو محول عن مفعول به. قل ضرر الطاقة النووية، في الجملة الطاقة النووية أقل من النفط ضررا، كذلك هذا التمييز هو محول عن قل، الجملة الأصلية قل ضرر الطاقة النووية، وهذا كذلك فاعل. وهناك جمل أخرى غير محولة، هي كما هي في أصلها: ما أكثر الطاقة النووية فائدة، هكذا هي في أصلها وتبقى كذلك غير محولة. نعم عالما زيد وبئس جاهلا عمرو. عالم هي التمييز، وجاهل كذلك هي تمييز، وكل كلمة من هاتين الكلمتين مكانها الطبيعي داخل الجملة وغير محولة عن أي شيء، لذلك كتبنا غير محول. إذا أردنا أن نقدم خلاصة لكل ما ذكر بسرعة، نقول أن التمييز لفظ يدل على التبيين والتوضيح. والتمييز نوعان: تمييز ملفوظ وتمييز ملحوظ. التمييز الملفوظ هو كلمة ترفع الإبهام عن كلمة سابقة تحتمل معاني متعددة، وتكون ملفوظة مذكورة تحدد فاش في الوزن والعدد والكيل والمساحة. ويكون التمييز في هذه الحالة منصوبا، ويجوز
فيه الجر بمن ويجوز فيه الجر بالإضافة، والعدد له الحالات الثلاثة التي يمكن أن تعود إليها. في حين أن التمييز الملحوظ تمييز جملة بأكملها، يعني أن الكلمة التي يريد أن يرفع عنها الإبهام غير موجودة أصلا في الجملة، ما مكتوبة شيء، محذوفة، ولكن ضمنيا نشعر بأن الجملة في حاجة إلى ما يوضحها. فأتينا بكلمة حرارة، اشتدت الأرض ماذا؟ اشتدت الأرض حرارة، فكان هذا تمييز لأي شيء، تمييز للجملة، ولذلك اعتبرناه ملحوظ وليس ملفوظ. الجانب الثاني في التمييز الملحوظ هو أنه يكون دائما منصوبا. النقطة الثالثة أنه يكون إما أحيانا يكون محول عن فاعل، وأحيانا يكون محول عن مفعول به، وقد يحول عن يعني أشياء أخرى. وفي حالات معينة مثل المثال الثالث والمثال الخامس فإن التمييز الملحوظ غير محول. أعتقد أن هذا كل ما عندنا في هذه الحصة، ونلتقي إن شاء الله في لقاء آخر مع درس آخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.